وتحط على وشها شنب رجاله وبتحط الطربوش على راسها وبتقول لها انت بتعملي ايه؟ وبتقول لها مش انت بتشكي في جوزك؟ انا هخليك تشوفي خيانته بعينك. واول ما جوزها بيوصل بتلف وشها وبتشوف ان معاه بنت، واول ما بتشوف مراته بيشبه عليها وبيقول لها انا حاسس اني شفته قبل كده. والجرسونه بتقول له لا دي الشيف بتاعنا جديد والنهارده اول يوم تيجي من فرنسا. وبيقول لها ماشي وبيدخل هو وحبيبته. وبعد ما بيمشي مراته بتتضايق وبتقول انا لازم انتقم منه وبتروح لهم وهم بياكلوا وبتديهم طبق. واول ما بيفتحوا بيلاقوا فيه خاتم والبنت بتفرح جدا وبتلبسه وبتفتكر انه جاب لها الخاتم وبتقول له اخيرا هتتجوزني. وبيستغرب وبيقول انا ما عرضتش عليك الجواز والخاتم ده اصلا مش بتاعي وانا قلت لك مش هتجوز دلوقتي. ومراته اللي عامله نفسها جرسونه بتقول انا اسف شكلي اتلخبطت وبتاخد الطبق وبتمشي. وبكده تكون اثبتت للبنت اللي معاه انه مش هتجوزها وبيلعب بيها بس. وبتقول له انت هتتجوزني امتى؟ وبيقول لها كده هنتجوز بس مش دلوقتي. وبيكون مش عايز يتجوزها عشان بيتسلى بيها وفي نفس الوقت هو متجوز وفي بلده ما ينفعش يتجوز اكتر من واحده. ومراته بتروح له تاني وبتقول لهم الاكل بتاعكم اهو. واول ما بيفتحوا الطبق بيلاقي جاتوه عليه صورته هو ومراته. والبنت بتستغرب وبتقول له ايه ده؟ ومراته بتشيل الشنب والطربوش وبتقول له انت بتخوني يا كلب. وبيقول لها انت بتعملي ايه هنا؟ وحبيبته بتقول له مين دي؟ وبتقول انا ابقى مراته. وبتقول انا هو بيتسلى بيكي بس. والبنت بتتضايق وبتضربه بالقلم عشان بيلعب بيها وبتمشي وبتروح تقرب منه وبيخاف وبيحسب انها هتضربه بالقلم. وبتقول انا من زمان وانا كنت عايز اتاكد ودلوقتي لو فكرت تيجي بيتي اللي انت قاعد فيه هربطك في شجر واخلي العيال الصغيره تضربك.